السلام عليكم ورحمة الله. الدراري، واحد النصيحة على السريع. كاين اللي كيكون عنده مثلا موتور كبير، مثلا عندك موتور كيما بغى يكون النوع ديالو، فانت كاين اللي ما عندوش احتياجات به اليوميه، يعني كيهزو غير في الصيف ملي كيسخن الحال شي حاجه، كيكون عنده شي كراج ولا كيكون شي هونغار عنده ولا عنده شي la cave ولا شي حاجة ولا في شي فيرما، وكيلوح داك الموتور تما. فاذا به كيجي ال fouilleur تيبدا يفرس لك الخيوطه كاملين، تيشدهم، تيتعدى عليهم. عرفتي ال fouilleur انا شي يديروا لداك الشيء الخيوطه ضرب معايا تيفرسوه. دابا l'allumage كاملة ديال هاد السيد هذا كاملة مفروسه، هو باش يجيب l'allumage كاملة ويعاودها راه مشاكل. يعني نحلوا ليه هادشي كامل، نعاودوا ليه، لدرجة ان الموتور وليتي كدوز ليه ال coulisse ديالو باش تخدمو، صافي تقطع عليه الضو تقطع عليه ما بقاش. فهمتي الدري؟ الله يرحم الوالدين، غير نصيحه، لا حطيتي في شي بلاصة حط لذاك ال fouilleur، حط له الدو ديالو حدا الموتور، وراقب الموتور ديالي مرة مرة نجي ندير له en marche، ما بقاش ليح الموتور ديالي، كيجبد لك الحالة ديالو، الرادياتور كيفاش معلكه وداك الشيء. ومنين نبغي نحط الموتور ما فيها باس، قبل ما نحطو نضرب ليه شي غسيله ونضربو بالريح مزيان، فهمتي، ونكريسي ليه الحوايج خصها تكريسا، نجيب dégripant، ما نخليش داك الشيء يتصدى بحال هكذا وياكل العصا. راه حشومه الموتور اللي كان واخد بواحد الثمن، واخا تكون عندك العاقه راه حشومه باش تشري واحد النهار بغيتي تبيعو ما تبيعوش لشي واحد مسكين من موراك اللي غادي يبقى يعاني مع داك الموتور. يلا تحياتي لكم الدراري، السلام عليكم ورحمة الله.